ما عنده حاجة لأم البنين؟ كل احنا عندنا حوايج. 3 أبيات ما أخذ من وقتك. لا تحتار أبد من تمر بالضيج، وهمومك صفت بالآه متعسرة، لا تفزع إذا مرت بالأحزان، اقصد للأصيلة الطاهرة الحرة. هاي أم البنين الما تريد محتاج، كل مكسور خاطر هي اللي تجبره، قل لها اجيتك حاجتي بيمناي، قول قل لها قول قول حاجتي بيمناي، ما يخفى مجلسك وضعي وامره، ضاقت دنيتي وياي يا ام عباس، يا ام الطهور ولا مي بكثره، يا باب الحوائج معتنيك اليوم. اي والله ما ترد لها حاجه ابد. يا ام الحوائج معتنيك اليوم، وهذا انا اجيتك وانت بيدره، يم الاربعه حمل ثجيل وازداد، احلفك بالجفوف وراية الحمراء، ما ظنت تعوفيني وظل محتار ابد، والله ما ضاين تعوفيني وظل محتار، دخلت بصحن ابنك كافل الايتام، او نخيتك نخوة المهضوم بالحضرة. لخادم اهل البيت فؤاد الموالي. الهنا بحق الحسين، الهنا بحق فاطمة، الهنا بحق زينب وام.